نمشيو لشلالات إموزار كاينه بالنواحي ديال اكادير. المهم اللي عجبو الفيديو ديالي يدير شي like وشي متابعه باش نقدروا نكملوا المحتوى ديالنا ان شاء الله. يلا بقاو مع الفيديو. الماء 10 كيلومتر، واد الجنة 24 كيلومتر، اقصري 34 كيلومتر، إموزار 5. هادو هما اللي كيديو لي إموزار. ها هو الشلال تبارك الله. شد الطريق صراحة صعيبة شي شوية تطلع دابا. اللي راسي بحال كيمشي داك الفيلم ديال رمانه وبرطال. بالنسبة لشي واحد اللي كبير في العمر انا خصك تكون sportif الا بديت دوز في هادشي. شو هاد الخشبة، شوف بالنسبة لهنا الاخوان، هنا راه قال لي 45 متر اللي كاين هنا في هاد الغرفة ديال هذا. بان لي طاح من هاد البلاصة هادي راه مشى. والله الا مشى، بالله مشى ضحية. شوف يا سلام يا سلام يا سلام على منظر. حنا غنتلاحو دابا ياك. المهم هاد البلاصة راه فيها 45 متر في الغرق. غنتلاحو دابا في هاد الماء هذا كيبان ليا واعر ناضي بارد. طوجنا. أصلا عندهم الجامع كيبان ليهم مسخ. عندهم بعدا مسجد. تعاونية النسوية، أي واحد التعاونية شفتوها.